السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي المشاهدين، النهاردة إن شاء الله أنا هكون معاكم في حلقة بسيطة جدا عبارة عن اسأل وأنا أجاوب. الدكتور محمد إن شاء الله مجمع أسئلة من البعض، هيتفضل ويتكرم يقولها وإن شاء الله هنجاوب عليها لحضراتكم. إن شاء الله. برحب بيك يا دكتور عمرو. أنا جمعت لك الأسئلة سواء اللي بتيجي من المرضى عندي في العيادة ويسألوهاني، بقول لهم اسألوا دكتور التغذية، اسألوا دكتور عمرو، أو من الأسئلة اللي جاتنا على صفحة الفيسبوك. أول سؤال ده سؤال شهير قوي، أقول للعيان روح خس، يقول لك وأنا باكل طول النهار بفضل صايم وباجي آكل وجبة واحدة بالليل في العشاء ولا في الغداء وطول النهار ما باكلش، مع ذلك بدخن. إيه رأيك يا دكتور عمرو في الموضوع ده؟ دكتور محمد، الموضوع ده طبعا مشكلة بيعاني منها كتير. الفكرة باختصار ان الجسم لما بيجي ياكل وجبة واحدة على مدار اليوم كله، الجسم بيبقى حاسس ان هو في مجاعة، فبالتالي اول ما بيحس بس بطعم الاكل دخل الجسم بيساعد على تخزين الدهون، على اساس ان انا بحافظ على مخزون للطاقة استخدمه في اوقات اخرى. فاللي بيعمل الحركة دي لازم يتجنبها. هنوزع وجباتنا على مدار اليوم، ممكن ناكل بكمية اكبر من اللي هاكلها في وجبة واحدة وبالتالي هخس مش هتخن. طيب النقطة التانية برضو، الناس واخدة فكرة عنكم ان انتوا بتجوعوا العيانين وما بتاكلهمش. حتى ما اقول لواحد روح للدكتور عمرو يخسسك، يقول لا انا ما اقدرش استحمل الجوع. ايه الموضوع ده؟ هل فعلا انتوا بتجوعوا العيانين ولا احنا الناس فاهمه غلط؟ انا زي ما قلت لحضرتك دلوقتي يا دكتور محمد، الموضوع التغذيه بيختلف من شخص لاخر على حسب وضعه، لكن احنا مش بنجوع عيان خالص. الفكره ان احنا بنوزع كميه الاكل على وجبات متعدده، بنشوف احتياجات الشخص من السعرات اللازمه ليه وبيتم توزيعها على وجبات متعدده. ده اللي عنده رغبه في ان هو ينزل وزنه لازم يبقى فيه كذا وجبه على مدار اليوم. بتدي برضه اكلات اكيد بسعرات قليله عشان تساعد على الحرق. بالظبط، بنراعي ان الوجبات تكون قيمتها الغذائيه عاليه، وتكوين الوجبه او تكوين المواد الغذائيه اللي في النظام ما تكونش من المواد الغذائيه اللي بتساعد في زياده الوزن. تمام يا باشا. تاني سؤال بيقول لك انا عملت دايت كنت بنزل كويس قوي وبعد شويه الوزن ثبت بقى له مده مع اني ما باكل نفس الاكل. تفتكر ايه السبب في الموضوع ده؟ عاده يا دكتور محمد، لما بنيجي نمشي على نظام غذائي الجسم بيتعامل مع النظام ده بذكاء جدا. المنظومه بتاعه الحرق في الجسم ربنا خالقها متعوده، واحنا اللي بنبدا نشكلها بالتدريب. فلما باجي ابدا نظام غذائي والجسم يبدا ينزل في الوزن، لما بيوصل 10% نزول من الوزن اللي بدا بيه عمليه الحرق بتبدا تقل. فدي مشكله سهله بنعرف نتغلب عليها، لكن هي بتبقى لازم تحصل مع كتير من الناس لما بيجوا يمشوا على نظام غذائي. بمجرد ما يفقد 10 او 15% من وزنه اللي بدا بيه على الحرق في الجسم بتقل. احنا بيبقى لينا تعامل بطرق مختلفة وبنعدل في النظام الغذائي على اساس الجسم يبدا يطمن وعمليه الحرق تبدا ترجع من تاني. بالظبط، هو مع طول المده بيحفظك وبيعرف الكميه في تديها له فيبتدي يظبط نفسه على كده بالظبط، ويبدا يراعي بالظبط، بنخدع الجسم. بالظبط، تمام. تالت سؤال بيقول لك انا سمعنا عن دايت النوع الواحد، يعني يفضل مثلا ياكل موز ياكل تفاح، دايت الاكل الواحده صنف واحد بس من الاكل، ده صح ولا غلط؟ وانا اول مره اسمع الحقيقه نظام الدايت الواحد. حقيقه ده غلط. ليه؟ لان احنا لما بنحط الخطه الغذائيه اللازمه لاي شخص لازم نراعي انها تكون بتحتوي على جميع العناصر الغذائيه، من نشويات ومن دهون ومن بروتين ومن الفيتامينات والاملاح المعدنيه. فلازم ان احنا نراعي التنوع، وكمان المصادر لازم تكون مختلفة، مصادر النباتية والمصادر الحيوانية. اما فكرة ان انا هاخد نوع واحد من الاكل وهمشي عليه، لا، ده بيضر الجسم وبيضر الصحة بوجه عام. اسبوع لا اسبوع ما اعرفش ايه يعني هيعملوا حاجة غريبة كده. ده بيبقى معاه اللي بيتبع النظام ده بيبقى معاه اجهاد دائم وبيبقى معاه خمول وشعور بالكسل وما بيقدرش حتى ان هو يكمل في النظام الغذائي بعد كده. حد تاني بيسأل ايه هو الكيتو دايت؟
الكيتو دايت، الكيتو صيحة جديدة من صيحات الأنظمة الغذائية اللي بقينا نسمع عنها مؤخرا. فكرته ان هو نظام غذائي بيبقى قليل النشويات عالي المحتوى من الدهون، بنعملها بنسبة 3:1، فبالتالي هو برضو مش بينفع مع الكل. اللي عندهم دهون مرتفعة في الدم او اللي عندهم دهون على الكبد ما ينفعش ابدا معاهم فكرة الكيتو دايت، لكن هو ممكن يجيب نتيجة مع البعض لكن مش من نفسه. يعني الشخص لما يجي يمشي على نظام الكيتو دايت لازم يكون عارف هو هيمشي عليه ازاي، وعارف حالته الصحية، ومعاه تحليل دهون قبل ما يبدأ نظام الكيتو. كمان في نقطة، الكيتو مع السيدات اوقات ما بيجيبش نتيجة، بالذات في السيدات اللي هم بتبقى انقطعت عندهم الدورة الشهرية بعد سن اليأس، بنبقى لينا انظمة تانية غير نظام الكيتو معاه. يعني انت ما بتفضلوش يعني؟ بالظبط. طيب. مش مع كل الحالات. مش مع كل الحالات. بالظبط. طيب حد بيقول لي ان هو عايز يركب بالونه معده بس مش شرط ياكل اللي هو عايزه. تمام. طيب ايه هي فكرة بالونة المعدة؟ فكرة بالونة المعدة انها عبارة عن جسم غريب بيبقى بيشغل حيز داخل المعدة، فبالتالي الشخص لما بيجي ياكل فعلا بيوصل لمرحلة الشبع بدري. بس اللي عنده شراهة للأكل عادة فكرة البالون هتجيب نتيجة معاه، بس هو لو اتكرر الموضوع بالنسبة لتكرار الوجبات على مدار اليوم ممكن برضو ما يفقدش وزنه. ففكرة البالون هو بتشبعه خلال الوجبة الواحدة، لكن هو لو حاطط في دماغه ان انا لسه ما زلت جعان وهيفضل ياكل وجبات متكررة مش هيقدر ان هو ينزل وزن. نقول ان البالونه وسيله مساعده. وسيله مساعده بالظبط. بالظبط. يعني انا كدكتور مناظير انا بركب البالونه واشيل البالونه دي شغلتي. بالظبط. اللي بتتابعه بعد كده. ايوه. المهم قوي يبقى فاهم ان البالونه وسيله مساعده، لان بيجي لي عيانين كتير جدا عايزين يركبوا بالونه، بقول لهم كده بيمشوا، بقول لهم براحتكم، بس انا لازم اقول لكم ان البالونه مش هي تخصصك، البالونه وسيله مساعده، لازم برضه تلتزم مع دكتور التغذيه. صح يا فندم. وحد تاني بيسالني يقول لك مين احسن، تكميم المعده ولا تحويل المسار؟ وامتى استعمل ده وامتى استعمل ده؟ تكميم المعده وتحويل المسار الاثنين عمليات جراحيه اللي بيعملها جراح. فكرتهم باختصار ان احنا بنشيل جزء من المعده وبالتالي حجم المعده بيصغر في العمليتين. طب ايه الفرق ما بين تكميم المعده وما بين تحويل المسار؟ تكميم المعده ده بينفع مع الاشخاص اللي عندهم سمنه مفرطه. طب هو ايه هو التكميم برضه؟ تفهمنا يعني ايه تكميم؟ تكميم المعده ان احنا بنشيل جزء من المعده وبنخلي شكل المعده الجراح بيقوم بيها بيخليها على شكل جيب صغير، فبالتالي كميه الاستيعاب بتاعه المعده بتقل بالنسبه للاطعمه. كمان في جزء بيتم استئصاله من جدار المعده مسؤول عن افراز الهرمونات اللي بتخلي الشخص يشعر بالجوع. لما بيتم استئصال هذا الجزء من المعده بيبقى بعد العمليه الشخص مش بيشعر بالجوع. طيب دي بالنسبه لتكميم المعده. طيب تحويل المسار بنشيل برضو نفس الفكره اللي عملناها في تكميم المعده، جزء من جدار المعده، بس بنحول كمان توصيله المعده بالامعاء، بنقص جزء كمان من الامعاء، فبالتالي عمليه الاكل وامتصاص الاكل بتتاثر في العمليه بتاعه تحويل المسار. طب امتى بنلجا ليها؟ تحويل المسار بنلجا ليه في الاشخاص اللي عندهم شراهه للسكريات او اللي عندهم مرض السكر من النوع الثاني يا دكتور محمد، بيستفيدوا بيها. اما تكميم المعده للاشخاص اللي عندهم سمنه مفرطه لكن ما عندهمش شراهه للسكريات وما عندهمش امراض، والاثنين بيتموا عن طريق الجراحه، والاثنين بعدهم بنحتاج ان احنا نتابع مع دكتور التغذيه لان بنمشي على مكملات غذائيه في العمليتين. لكن عمليه تحويل المسار هيضطر ان هو طول عمره هيمشي على مكملات غذائيه. بس مفيش واحده احسن من الثانيه. على حسب شخص على حسب كل شخص وعلى حسب حالته. السؤال ده يقول لك اعمل تكميم معده ولا اعمل تحويل مسار؟ اعمل ده ولا اعمل ده؟ انت تعمل الانسب ليك، الانسب للشخص الدكتور بيختار بالظبط، وعلى حسب حالته الصحيه بالظبط. كويس قوي. طيب حد بيقول لي برضه عمل تكميم معده ومن بعد العمليه وبيرجع باستمرار. ده طبيعي بنبقى بعد العمليه لمده اسبوعين الجسم ما بيبقاش متقبل اي حاجه،
فيمكن الشخص ده بس ما اخدش النظام الغذائي بالتدريج المناسب ليه، لان احنا بعد العمليات الجراحيه سواء التكميم او تحويل المسار بنتدرج، بنبدا الاول بسوائل شفافه فتره معينه، ثم بندخل اكل شبه صلب بيبقى مضروب في الخلاط او مهروس تماما، بعد كده بنبدا ندخل الاكل المسلوق، بعد كده بنبدا ندخل الاكل بس ما يكونش مقلي، الاكل بطبيعته من غير ما يكون مقلي ومن غير توابل او بهارات او اي اضافات. فيمكن هو بس تخطى الجزئيه دي، او بيبقى محتاج بعد العمليه ادويه معينه للتغلب على مشكله القيء والترجيع بعد تحويل المسار او تغيير المعده. بعد اشهر من العمليه ممكن اسوي ايه؟ بيبقى اخد كميه اكل ممكن فوق طاقته، لان هو مش مراعي بس ان حجم المعده صغر، فلما كميه الاكل ده بيبقى رد فعل تلقائي من المعده. طب تمام. السؤال الاخير بقى، الناس طبعا طول النهار بتتفرج على الدش وادويه التخسيس ولا الدواء ده سحري وبيخسس، هو فعلا في ادويه بتخسس؟ ادويه التخسيس اللي احنا ممكن بنسمع عنها في الاعلانات دي بتبقى لزياده الشعور بالشبع، مش لتخسيس او لتحفيز معدلات الحرق. ادويه التخسيس دايما بيبقى فيها عليها كلام، اللي بتبقى معتمده من FDA اللي هي المنظمه الامريكيه لسلامه الغذاء دي اللي احنا بنشتغل بيها، اما اللي بنسمع عنها في التلفزيون وكده دي بتبقى مضره، واللي مش مضر منها مش بيخسس، هو بس بيساعد يا دكتور محمد على الشبع، ليس اكثر ولا اقل. يعني دايما السؤال اللي بيسالوني العيان اقول له خس عند دكتور التغذيه، يقول لي لا اكتب لي انت بس حاجه ايه تخسسني، وفعلا في حاجه اسمها اكتب لي حاجه تخسسني. لا السر ده لا ان انا شخصيا لا، ده مش سر الخلطه ولا حاجه خالص. هي الفكره ما ينفعش في حاجه اسمها برضو ان انا اكتب اي دواء وخلاص، لان بيبقى برضو الادويه دي يا جماعه بيبقى لها اعراض جانبيه، ممكن يكون من اعراضها الجانبيه اسهال او قيء، فبالتالي بتدخل في مشاكل صحيه اخرى. يعني المسج اللي عايزين نوصلها ان لا غنى عن الدايت، حتى لو في ادويه مساعده بتساعد، لكن ده ما يغنيش عن الدايت تمشي عليه بانتظام. هو الخلاصه في قول ربنا سبحانه وتعالى: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. ده احسن ختام يا دكتور عمرو. تسلم. شكرا على تواجدك معانا النهارده، ان شاء الله حلقه جديده ان شاء الله نتكلم فيها برضه عن اسئله ليها علاقه بالتغذيه والتخسيس ان شاء الله. ان شاء الله يا فندم. شكرا يا دكتور عمرو. العفو.